خوت السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ لاباس بخير؟ هاني نتمنى والله كلشي يكون بخير وعلى خير. تبارك الله عليكم. ان شاء الله يا ربي فيديو جديد هنا في ادوز ثم العنصر. انتم الاخوان تبارك الله يا ربي ان شاء الله مع هاد الشتاء تحت الربيع تبارك الله الحمد لله. هانتم الجبال شفت الربيع موجود الحمد لله.